تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. كنا قد تحدثنا عن أشراط الساعة، وبدأنا الحديث في أشراط الساعة الكبرى بخروج الدجال، وهو أول العلامات الأرضية، وبنزول عيسى عليه السلام، ويتزامن ذلك مع خروج يأجوج ومأجوج. وقد وصف الدجال وصفا من رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال فيه: ما من نبي إلا وحذر أمته الدجال، وإني وصفته لكم وصفا يعرفه به كل مؤمن، فهو قصير وأفحج، أي مباعد القدمين، أفحج جفال الشعر، به دفى، والدفى احدداب أو انحناء في الظهر، محدودب الظهر، منحني. ينزل عيسى يقتله. وعيسى عليه السلام ورد في نزوله 29 حديث رواها 25 صحابي، فهو أشبهكم بعروة بن مسعود الثقفي عليه الصلاة والسلام. وعيسى ينزل وعليه لمة لم أرى أحسن منها من اللمم، وكأنه خرج من ديماس، أي خرج من حمام. عيسى عليه السلام إذا طأطأ رأسه قطر، أي قطر العرق، وإذا رفعها تحدر منه مثل الجمان. ينزل. وفي صحيح مسلم قال: ولا يحل لكافر يجد نفسه إلا مات، وإن نفسه ينتهي حيث بصره. قال: وإنه ليأتي إلى أقوام قد عصمهم الله من الدجال، يمسح عيسى عن وجوههم ويخبرهم بدرجاتهم في الجنة. قال: ويأتي عيسى إلى أقوام قد عصمهم الله من الدجال، وهم المؤمنون في تلك الفترة، وهم قلة. بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء الذين يستمسكون بالإسلام الحق. السؤال المحير: هل يجد المسلم مشقة وعنة في أن يستقيم على الكتاب والسنة كما أنزلا، وأن يستقيم على الكتاب والسنة جادا وسط المسلمين؟ هل يجد عنت؟ نعم. ليأتين على الناس زمان القابض على دينه كالقابض على الجمر. عيسى عليه السلام ينزل ويقيم الإسلام الحق، ويقيم الشريعة الحق، ويدفن في المدينة، ويصلي عليه مسلمون كما جاء في صحيح مسلم. بعد نزول عيسى عليه السلام طوال الدخان، فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس، هذا عذاب أليم. قال عليه الصلاة والسلام: دخان يملأ ما بين السماء والأرض. قال: وإنه للمؤمن كالزكمة، زي الزول عنده الزكمة الواحدة دي، وإن الكافر ينتفخ حتى يخرج من كل مسامعه، يجي طالع بين خرته وبإضنينه وبكل المنافذ بتحته. بعد الدخان مباشرة حاجتين، قال عليه الصلاة والسلام: أيهما جاءت قبل أختها فإن صاحبتها في أثرها. حاجتين: الدابة وطلوع الشمس من مغربها. لكن إذا خرجت الدابة أيضا يغلق باب التوبة، فإن في أثر ذلك طلوع الشمس من مغربها، وإذا ما طلعت الشمس من مغربها تخرج الدابة. قال عليه الصلاة والسلام: لا تقوم الساعة حتى تروا آيات خرجت طلوع الشمس من مغربها والدابة، وأيها كانت أولا فإن صاحبتها على أثرها. عليه الصلاة والسلام. أخوانا، طلوع الشمس من مغربها أكيد الناس بيستغربوه. أول حاجة الشمس دي خاضعة لله، والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر، ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون. حركة الشمس سجود لله وطاعة. قال: فتسجد لله تحت عرشه، فإن أذن لها أشرقت، وإن لم يؤذن لها كان اليوم الموعود. وتعرف الشمس الآن
علماء الفلك قالوا طلوع الشمس من مغربها سهل جدا. أسهل حاجة طلوع الشمس من مغربها. عارف ليه؟ الأرض جملة المجموعة الشمسية، كوكب المريخ الشمس بتطلع منه بالشرق وبتغيب بالغريب. فجأة كوكب المريخ لمدة 72 ساعة طلعت الشمس من مغرب كوكب المريخ بالدوران العكسي بس. يعني المريخ كان بدور، وقف، بعد ما وقف لف تاني رجع كده، رجعت ودي الشمس جات بالغريب بس، انتهى الكلام. طول الليل لخروج الشمس من مغربها ورد في حديث أبي ذر في المسند، حديث عجيب. قال عليه الصلاة والسلام: وليلة أن تطلع الشمس من مغربها يطول الليل، ويعلم طول الليل عابد يصلي لله، فيرى أن الليل ليس كعادته وأن الفجر لم يؤذن، فإذا قام الناس قاموا وقد خرجت الشمس من مغربها. قال عليه الصلاة والسلام: وحينها آمن كل الناس، الخواجازات يخشوا في الإسلام، وعندها يغلق باب التوبة. بعد ذلك تخرج الدابة، وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم. الدابة سوف تخرج في مكة، الناس يطوفوا وقال لك يوم جمعة الإمام في المنبر بيتكلم، الدابة تطلع. هذه الدابة اختلفوا فيها، بعضهم قال هو فصيل ناقة صالح، وأخذوا هذا من قوله عليه الصلاة والسلام عن الدابة أنها تخرج فترغو، والرغاء صوت الإبل. الراجح أن الدابة لم يخرج لها وصف، فهي دابة يعلمها الله ويعرفها الخلق، تخرج مهمتها قال عليه الصلاة والسلام: تسم الناس في خراطيمهم، في النخرين، حتى يجلس الناس على الخوان، تصيم كل لون لحد ما الناس يقنبوا في صينية الأكل. الخوان معناه الصحن، وكل موسوم، الكافر والمؤمن. المؤمن يقول للكافر أنت كافر، والكافر يقول للمؤمن أنت مؤمن. قال عليه الصلاة والسلام: لا ينجو منها هارب ولا يدركها طالب. بعد تخرب المدينة، وهذا حديث في البخاري، خراب المدينة. قال: حتى يمر الناس بالمدينة يقولون كان بها للمسلمين حاضرة. قال عليه الصلاة والسلام: تخلو المدينة من أهلها فلا يبقى فيها إلا الخراب، إلا الطير وعواف السباع، وإن الكلب لا يمر بالمدينة ويدخل مسجدي ويبول في سارية من سواريه. ومع خراب المدينة في البخاري وأحمد تخرب الكعبة، يخربها ذو السويقتين، أصيلع أفيدع. أصيلع عنده صلعة، أفيدع في نوع من الناس كرعينه بعيدات من بعض، النوع اللي بيمشي كده كرعينه عاملات كده، أفيدع. ذو السويقتين، مثل السويقتين لأنه كرعينه بعيدات من بعض، حديث البخاري. يهدمها، قال: كأني به يهدمها حجرا حجرا، حجر حجر، يكسر الكعبة دي حجر حجر من الحبشة، حجي من الحبشة دي يقول يمشي يكسر الكعبة، والمدينة بقت خراب، ويأتي الكلب يخرج جوا الجامع ويبول في سارية من سواري المسجد، يرفع كراع ويبول، ولا يبقى في المدينة إلا الطيور وعواف السباع. معناها بقوا الخلق كلهم كفار. وهذا عندما يرسل الله ريحا شامية ألين من الحرير تقبض قلوب المؤمنين، فلا يبقى إلا شرار الخلق، فعليهم تقوم الساعة. وبعد ذلك يرفع القرآن. قال عليه الصلاة والسلام: يهرع الناس، يهرع يعني جر، إلى مصاحفهم فيجدونها أوراق بيضاء، ويرفع من صدور الناس فيكن أحفظ من فيهم من يقرأ الفاتحة، ويوشك، حديث في السلسلة الصحيحة، ده كله كلام رسول الله عليه الصلاة والسلام، أن يدرس الإسلام كما يدرس وش الثوب. الجلابية تجي جديدة تأخذ لها 5 سنوات مكوى وغسيل تجبى باهتة، والإسلام بتاع الناس يجبى باهت، إلى أن قال: تدرك الرجل الكبير
والشيخ العجوز على الإسلام يقولون لا إله إلا الله، لا يصلون ولا يصومون ولا يحجون ولا يزكون، وإذا سئلوا عن لا إله إلا الله قالوا وجدنا آباءنا يقولونها. ده في آخر الزمن. بعد ذلك بتجي 3 خسوف: خسف بالمشرق، وخسف بالمغرب، وخسف في جزيرة العرب. الخسف هو أن تبتلع الأرض المكان، ده اسمه الخسف. هو أشبه بالزلازل، والزلازل في البخاري سوف تكثر في آخر الزمان، لكن هذه الخسوف عظيمة القدر عظيمة المكان. بعد هذا بقيت آخر علامة من علامات الساعة: نار تخرج من قعرة عدن تضيء أعناق الإبل ببصرة. في العراق شوفوا نارا تحشر الناس إلى أرض المحشر، وده محشر غير المحشر الذي يوم القيامة. ده الناس حيين وناس ميتين، المحشر ذاك بيقوم الناس كلهم، لكن ده فينا الحيين بس تحشرهم. قال عليه الصلاة والسلام: نار تقيل معهم حيث قالوا، وتسير معهم حيث ساروا، والناس على 3: قوم يركبون، وقوم يتعاقبون، ناس يركبوا ناس يمشوا، واحد راكب براو، وقوم يمشون على أرجلهم تسير معهم النار. إذا تعبوا وفعلا تعبوا بالجد وانهكوا بيقوا ما قادرين يمشوا، وقعوا، انتظرتهم النار حتى يفيقوا، ولكن بعد إذ أفاقوا واستجمعوا قواهم تأتيهم النار تحشرهم، فمن تخلف أكلته، ومن سار تسيرهم. قالوا: إلى أين يا رسول الله؟ قال: إلى الشام، محشرهم هناك. يجيبوا في الشام، بعد ذلك ينفخ الصور. هذه علامات الساعة 10: خروج الدجال، ونزول عيسى، ويأجوج ومأجوج، ثم طلوع الشمس من مغربها، أو دابة الأرض أيها كانت قبل صاحبتها فإن صاحبتها على أثرها، ثم 3 خسوف: خسف بالمشرق، وخسف بالمغرب، وخسف بجزيرة العرب، والدخان، والنار التي تحشر الناس من قعرة عدن، تخرج من قعرة عدن ثم تام. بعد ذلك ينفخ الصور.